انا ما بها صوت لبنان. ما في كذا صوت بيمثلوا لبنان، لا اكيد ما فيني اختصر لبنان بصوت واحد. فيك تختصري ان لبنان بس مثلا بصوت فيروز، طبعا هي صوت لبنان، بس عندك وديع الصافي صوت لبنان، عندك الصبوحه صوت لبنان، فما فيك واللي مثلتيها وابدعتي انه ايه، ما فيك تختصري بصوت واحد بلد او رمز هيك، لا. فهذا الشيء مفتوح لاي فنان بيقدم شيء محترم. بعرف انه جوزك هو داعم كمان، داعم لشخصك بحبك وداعم لفنك. قد ايه ممكن اذا قلتي له انا بدي اعيش برا وبدي اعمل ما بعرف بدي اصير بهوليوود، ممكن يقول لك روحي يا كارول؟ ليكي وليد من اول يوم داعم لإلي، والحلو فيه انه ما تغير، يعني مش انه قبل الجواز كان شخص وبعد الجواز تغير، هو ثابت، عارف حاله شو بده وشو ناطر من هذا الزواج. وليد ما بيوقف، عمره ما وقف بطريقة، داعم الى الاخر. بس بعتقد انا شخصيا مش ممكن اجي مثلا اقول انه رح اترك البيت مثلا سنة لانه عندي projet سنة، لا، عندي كمان بنتي، عندي عائلتي اولوية، هيدي ما فيني اجي اهمل شيء على حساب شيء. فبس لو انا اخترت هالشيء وليد ما رح يقول لا.